انتباه! سيبدأ الآن السؤال. سيبدأ الآن السؤال. ماذا؟ ماذا يجري؟ وماذا يعني السؤال؟ هل هو وحش مرعب أم شبح مخيف؟ لقد سمعت ذات يوم من جدتي عن شيء اسمه السعال، وما أعرفه أنه يشبه الزلزال. الزلزال؟ أجل، هكذا أعتقد. وماذا علينا أن نفعل؟ علينا الآن أن نتماسك ونتشبث في أماكننا. لن أتزحزح من مكاني. تمسك جيدا. هات يدك. ابقي ثابتة هنا. لا تتزحزحي. أريد جهازي النقال. ليس الآن. المهم أن نثبت الآن. سيدتي، ماذا سيجري لهذه الفيروسات الخارجة مع الهواء؟ هذه الفيروسات منها ما يغادر الجسم عن طريق الهواء المندفع، ومنها ما يتوجه إلى الجهاز الهضمي. الفيروسات التي تغادر الجسم يمكن أن تلتقي بجسم آخر وتتمكن من الدخول إلى جوفه كما فعلنا نحن، أليس كذلك؟ بلى، من الممكن ذلك. ولكن ماذا عن الفيروسات التي تتجه إلى الجهاز الهضمي؟ ماذا يجري لها؟ الجهاز الهضمي أقوى من الجهاز التنفسي، وهذا يعني أن هذه الفيروسات إذا ما دخلت إلى المريء ومنه إلى الجهاز الهضمي فمن الممكن أن تقتل. ماذا؟ يبدو أن السعال قد هدأ. هيا لنعد الآن إلى الشعيبات الرئوية مرة أخرى. تعالين معي، هيا. الآن. هيا! أجل بالتأكيد. ولولا السعال لتقدمت الفيروسات أكثر فأكثر وأصابت الجسم بأضرار كثيرة قد تصل إلى التهاب الشعيبات الرئوية. ما هذا البرد؟ هل تشعرين بالبرد مثلي؟ أجل، بالتأكيد. لم نعد نستطيع الحركة. يا إلهي، أكاد أتجمد. ماذا يفعل هذا الطفل يا ترى؟ يا إلهي، ماذا يفعل هذا الولد؟ إنه يضر نفسه. كيف يخرج للعب بالثلج وهو يسعل؟ أليس هذا دليلا قويا أنه ليس على ما يرام؟ كيف يستهتر بصحته؟
برودة الهواء المتنفس ستجعل الجهاز التنفسي يتشنج، وهذا يعني أن الأهداب لن تكون قادرة على الحركة لطرد الفيروسات. أجل، لن تكون قادرة على الحركة. أيتها الفيروسات، لقد حل البرد في الجهاز التنفسي، ولم تعد الأهداب قادرة على الحركة، كما أن البرد يبعث فينا النشاط، وهذا أفضل جو لنتكاثر ويتضاعف عددنا. لذا سنبدأ الآن بالتكاثر، فهل أنتن جاهزات؟ جاهزات. هاي، أنت ما بك؟ انظري إليها، إنها تقف هكذا. تعالي، الحقيني إن استطعت. ما هذا الصوت؟ ماذا يجري؟ الحمد لله، لابد أنه صوت الجيش. الجيش؟ جيش ماذا؟ إنه جيش الدفاع عن الجسم. يبدو أنه تم استدعاؤه لتدارك الأمر. مما يتكون هذا الجيش؟ إنها الكريات البيضاء التي تقوم بابتلاع الفيروسات والقضاء عليها، وتسمى البالعات الصغيرة. البالعات الصغيرة؟ أجل، لكنها عندما تتسلل من الأوعية الدموية يزداد حجمها وتصبح بالعات كبيرة. لا! سيقضى علينا! اهربنا جميعا! اهربنا هيا! اهربنا هيا! الحمد لله، لقد أخذ الدفء يعم الشعيبات الرئوية. أجل، وذلك بسبب الهواء الدافئ الذي أحاط بالطفل وأخذ يدخل إلى رئتيه، وكذلك بسبب المشروب الدافئ الذي تناوله. لقد عدنا إلى حركتنا. انظري إلى الفيروسات، إنها لا تستطيع التكاثر. أجل، فالجو الدافئ يعيقها عن التكاثر، وبذلك سيتم التغلب عليها تماما إن شاء الله، دون أن يضطر الطفل إلى علاج طويل بالأدوية ومضادات الالتهاب. إلى أين يحمل السائل المخاطي هذه الفيروسات؟ إن هذا السائل يسمى القشع، ويقوم بإخراج هذه المواد من الشعيبات الرئوية فيطرحها إما إلى الجهاز الهضمي أو إلى خارج الجسم. تقصدين القشع الذي يخرج مع السعال فيبتلعه الإنسان أحيانا؟ أجل، يبتلعه فينتقل إلى الجهاز الهضمي ثم يطرحه إلى خارج الجسم. ومن الممكن أن يخرجه من فمه أيضا، وبذلك يتخلص منه. أجل، ولكن عليه في هذه الحالة أن ينتبه فلا يبصق في أي مكان إلا في المغسلة أو في منديل، كما عليه ألا يسعل أو يعطس في وجه أحد، بل يضع منديلا على فمه.